المزمور 65. ليك يدوم التسبيح يا الله في صهيون، وليك خاصنا نوفيو بالعهد ديالنا. قال اللي كتسمع الصلاة عندك كيجيو كاع الناس. ذنوبنا غلبونا، ولكن انت كتغفر المعصيات ديالنا. سعدات اللي كتختاروا وكتقربوا باش تكون في السكنة ديالك. راه غادي نشبعوا من الخير اللي في دارك، الخير اللي في بيتك المقدس. بالعدل ديالك كتستجب لينا إله نجانا. اللي عليك كتوكل الأرض كلها وحتى البحور البعاد. اللي تبتي الجبال بالقوة ديالك واللي محزم بالقدرة. كتهدل البحور الهايجين وصوت المواج القويين والصداع ديال الشعوب. السكان اللي في الاخر ديال الدنيا كيخافوا من الامور العظيمه اللي كتدير، وكتخلي كاع اللي في الشرق واللي في الغرب فرحانين. تهليتي في الارض ورويتيها وعمرتيها بالخير. الساقيات ديالك عمرتيهم بالماء، وعطيتي الزرع للناس ووجدتي الارض باش تعطي غلتها. كتسقي مزيان في دادنها وكتقاد الخطوطه د الحرث. كترطبها بالشتاء وكتبارك الغله ديالها. كتبارك العام من جودك الكتير، وفين ما دزتي كيكون الخير. كيفيض الخير في ارض المرعى، وكتحزم الكديات بالفرحه. الفدادن تكساو بالغنم، وجناب الوديان تغطاو بالزرع. كل شي كيسبح بالفرحه وكيغني.